أعادت غرفة الصيد البحري بكل من الذخلة أكادير وطنجة يوم الجمعة 27 يوليو 2018 دورة استثنائية للنظر في وضعية قطاع الصيد البحري بنفوذها، كما تدارس الأعضاء المستجدات حول هذا البروتوكول الجديد لاتفاقية الصيد البحري الموقع بين المغرب والاتحاد الأوروبي في 24 يوليو الجاري، حيث أصدر المهنيون على إثر ذلك توصيات اجتمعت على التفاعل الإيجابي مع مضامين اتفاقية الصيد بين المغرب والاتحاد الأوروبي، والإشادة بمجهودات الطرفين لإنجاح المفاوضات والخروج بتوافق يراعي مصالح الجانبين ويحترم السيادة الوطنية للمملكة المغربية ويعتمد مبدأ الاستدامة. غرفة الصيد البحري الأطلسي الجنوبية بالداخلة، وبعد اطلاع أعضائها على تطورات ومستجدات مشروع بروتوكول الاتفاق الذي يجمع المغرب بالاتحاد الأوروبي، سواء ما تعلق بشروط ممارسة الصيد أو بالمقابل المالي المتوقع، وكذلك نوع وعدد البواخر ومناطق الصيد المسموح بها، أصدرت الغرفة بلاغاً يعكس موقفها من عمليات الصيد والتسويق لتحصيل هذا القطاع، حيث شدد الأعضاء إلى اعتماد الصرامة لحماية الثروة السمكية ومصالح المهنيين. وفي سياق متصل وعلى إثر اجتماع مهنيي الصيد البحري بغرفة الصيد البحري بأكادير التي عرفت هي الأخرى التداول حول مضامين اتفاقية الصيد الجديدة، دعت الغرفة إلى توفير اعتمادات كافية من أجل إنجاح مشاريع قطاعية بنفوذها البحري والإداري لفائدة المهنيين من أجل إتمام المشاريع المبرمجة وإطلاق أخرى. غرفة الصيد البحري الأطلسي الوسطى بأكادير، وفي بلاغ أصدرته بالمناسبة، أعرب أعضاؤها عن ارتياحهم للنتائج التي تم تحقيقها في المناطق التابعة لنفوذها وفي إطار استراتيجية اليوتس، مشيرة إلى أن القطاع بجهتي سوسماسة وقلميم ودنون استفاد من 19.2% من الدعم القطاعي المقدم من طرف الاتحاد الأوروبي في إطار الاتفاقية السابقة، شملت البنية التحتية لأسواق السمك ونقاط التفريق والمستودعات. غرفة الصيد البحري المتوسطية بطنجة، وفي سياق التطورات الميدانية والإيجابية التي عرفتها مفاوضات المملكة المغربية مع الاتحاد الأوروبي بخصوص تجديد الاتفاقية، ضمت صوتها إلى صوت نظيراتها بكل من أكادير والداخلة، وأكدت في بلاغ أصدرته على وحدة موقف مهنيي الصيد البحري من طنجة إلى الجويرة بالالتحام حول القضايا الوطنية الكبرى بما فيها اتفاقية الصيد البحري مع الاتحاد الأوروبي التي تقر بسيادة المملكة المغربية على كامل بحرها، وهي اعتراف صريح من الاتحاد الأوروبي بسيادة المغرب على بره وبحره.